اهلا وسهلا بكم متتبعينا الكرام، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. في خبر عاجل، في رسالة موجهة من الوزير الأول الإسرائيلي نتنياهو إلى جلالة الملك محمد السادس، فتم الاعتراف بالصحراء أنها مغربية. وقال في الرسالة ديالو بأنه سيتوجه هذه الرسالة كذلك إلى المنظمات وعلى رأسهم الأمم المتحدة، وسيتم كذلك فتح قنصلية بمدينة الداخلة. إذا نتمنى تعطيونا الآراء ديالكم حول هذا الخبر العاجل، إلى أي حد إسرائيل يعني ستلتزم بهذا القرار، ثم واش فعلا غادي تقدر تفتح قنصلية في مدينة الداخلة الذين عفوا سبقوها من قبل قالوا بأنهم سيفتحون قنصلية بالداخلة، ولم يتم إلى يومنا هذا فتح هذه القنصلية. ما تنسوناش من لايك ومشاركة الفيديو وتعليق يناسب الموضوع. وكنعتذر بزاف على التاخير ديال الفيديوهات اللي ما كنحطش في القناه، راجع لاسباب عديده، منها عدم التفاعل ديالكم مع الفيديوهات ديالنا، وما كاينش مداخل حقيقة في القناه، فكنشوفوا باننا غير كنبذلوا مجهود يعني دون مقابل. وتحياتي للجميع وتحية للاوفياء وشكرا جزيلا لكم، الى اللقاء.